نقعد اذاكر. ايه ده؟ مين ده؟ الو. ايه يا اسطى عامل ايه؟ الحمد لله، انت عامل ايه؟ الحمد لله. بتعمل ايه؟ لا مفيش، قاعد بذاكر بس. ربنا يعينك. هنعمل ايه بقى؟ تمام ماشي. طب بقول لك ايه، طب بص بذاكر ولما اخلص كده برن عليك. ما تنساش بس. طب ماشي، سلام. انا زهقت، روح بقى العب شويه. يلا بينا. مين تاني؟ تاني؟ انت تاني؟ يخرب بيت تلحتك يا اخي. الو. ايه يا اسطى ما رنتش عليا ليه؟ يا اسطى مش انا لسه قافل معاك؟ يا اسطى ماشي كل ده؟ يا ابني يا ابني مش انا لسه قافل معاك؟ صح، انا بس كنت بشوفك. بتشوفني؟ لا لسه، اول ما اخلص زي ما قلت لك هرن عليك، تمام؟ سلام. بقول لك ايه، يالا ما تنساش تروق اوضتك. حاضر يا مهر، روق. انت تاني؟ انت تاني؟ كتك القرف يا عم في شكلك. انت بتقول لي مين يالا؟ لا مش انت ماما، لا ده لو ثانية بس كده، هاخد واحد صاحبي وهكلمك تاني، ماشي؟ ايه يا عم؟ ايه يا عم؟ دي تالت مرة ترن عليا. يا عم انت حمار، ابقى رخامتك يا عم. في يا اسطى؟ طب يا عم انا عملت حاجه؟ برن عليك لا. يا عم. لما اخلص هرن عليك. يا عم ماشي. ايه ده بقى، عشان بسببك هتخليني ارمي الخط. يا عم انت غريب يا عم. ماشي، سلام. عيل بارد. يلا يا جدعان، خلاص قربنا يا جدعان، هنكسب اهو. يلا. ايوه، فاضل واحد يا جماعه، خلاص فاضل واحد. انا دي يا عم بقى، الله يحرقك بقى يا عم، انت بقى يا عم، الله يحرقك يا عم. عايز ايه يا عم؟ ايه يا اسطى مالك في ايه؟ امشي يا عم بقى، ما تكلمنيش تاني يا عم، انت بارد يا عارف البرد. يا عم احترم يا عم نفسك. انت بارد قوي يا عم. خلاص يبقى احسن يا عم ما برضه. تكلمنيش تاني يا عم. ايه ده؟ ايه القرف بتاعه ده؟ انا هفهم معاك ايه؟ يلا. وضع الطيارات بس كده، هرتاح منك ومن اللي يلا بقى، مش هرتاح منه. مين اللي بيخبط ده؟ بروح اشوف. الواد ابو راس حمار، الواد عمال يرن عليك مش عايز ترد، ما رضيتش ليه يا؟ ايه ده؟ امتى والله امتى؟ انا ما جاليش حاجه والله. بس انا كنت عامل وضع الطيران عشان كان في واحد صاحبي عمال يرن عليا كل شويه، فصراحه هستشيره. تمام، وضع الطيران. يلا انا خليك وضع الطيران دلوقتي، مش هتتعلم خالص. تعالى يلا، هو لازم مش هتصاحب، اقسم بالله.